من حوالي فترة كده كنا سمعنا عن شخصية مشهورة اشتكى من آلام في المعدة، وبعدين راح على الطوارئ في المستشفى، وهناك اتشخص ان هو التهابات في المعدة او قرحة اثنى عشر مزمنة، وخد علاج وروح على البيت. وبعدين اكتشف ان المريض ما كانش التهابات في المعدة، لا ده كان جلطة في الشريان التاجي، وللأسف مات المريض بسبب الجلطة اللي ما اتشخصتش. للأسف اللي يزعل في القصة دي إن الغلطة دي متكررة، واللي يزعل أكتر إن الغلطة دي مكتوبة في كل كتب تقريبا، وكلنا عارفينها أو كل أطباء القلب عارفينها، وأساتذتنا علموها لنا وإحنا قلناها للأصغر مننا وقلناها لزمايلنا. يعني تقريبا أي طبيب قلب في أول سنة بيبقى عارف كويس أوي المعلومة دي، إن أي مريض يجي في الطوارئ والمريض ده عنده خطورة، يعني عنده ضغط، عنده سكر، عنده ارتفاع في الدهون في الدم، عنده تاريخ مرضي في العيلة بمشاكل في القلب، المريض ده لازم ما يخرجش من طوارئ المستشفى من غير ما يعمل رسم قلب. رسم قلب في دقيقتين بالظبط، في دقيقتين بالظبط هيفرق فرق شاسع في التشخيص. يعني هيفرق من التهابات في المعدة أو قرحة 12 مزمنة اللي هي يعني هياخد علاج او المريض هيروح وهيجي لي مثلا بعدها في العياده الخارجيه، لجلطه شريان تاجي اللي هي بتبقى قاتله لو ما اتشخصتش صح وفي الوقت المناسب. جلطه شريان تاجي المريض ده انا هاخده وهطلع بيه على اقرب قسطره، او هديله دواء مذيب عندي واحوله بعدها لاقرب مكان فيه قسطره. يعني مش هخليه يروح البيت طبعا، ابدا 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 هو عنده جلطه الشريان التاجي. السبب في الموضوع ده بكل بساطة إن الجدار السفلي لعضلة القلب بيبقى ملاصق أو قريب جدا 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 للمعدة. الجدار السفلي لعضلة القلب بيبقى قريب جدا من المعدة، فعشان كده لما بيحصل جلطة أو احتشاء في الجدار السفلي لعضلة القلب، الوجع ده الألم بتاع الجلطة دي هيسمع في المعدة مش هيسمع فوق. بمعنى تاني إن المريض ده مش هيروح الطوارئ بيشتكي من وجع الذبحة اللي احنا عارفينه، اللي هو وجع في الكتف في الشمال، بيسمع في الرقبة، بيسمع في الدراع. لا، مش هيجي بيشتكي من ألم الذبحة اللي احنا عارفينها، لا هيجي يشتكي من ألم في فم المعدة. يعني هيشتكي من أعراض شبيهة جدا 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 بأعراض قرحة الاثنى عشر أو التهابات المعدة. وطبعا احنا عارفين ان نص الناس تقريبا بتعاني من التهابات المعدة دي، ففي الحالة دي الأعراض بتبقى مضللة جدا. فعشان كده احنا ككل أطباء القلب والطوارئ والرعاية عارفين المعلومة دي. لو جالي مريض في الطوارئ بيشتكي من آلام فم المعدة دي، والمريض ده عنده ضغط سكر كده، مدخن، المريض ده لازم اعمل له رسم قلب، لازم اعمل له رسم قلب. ليه؟ عشان خاطر لو طلعت جلطة في الشريان التاجي هتفرق سما من أرض في التشخيص وفي العلاج بعد كده. المفروض ان الكلام ده كلنا عارفينه، بس للاسف الغلطه لسه بتتكرر ولسه بنفقد ارواح بسبب الموضوع ده. عشان كده هنا الكلام لزمايلي والكلام للمريض او الناس العاديه. زمايلي طبعا يعني او كل اساتذتنا وكل زمايلنا والاصغر مننا عارفين المعلومه دي، بس يعني التكرار بيعلم الشطار برضو. المفروض ان انا دلوقتي كل الاماكن الحكوميه او الخاصه في الطوارئ بتبقى فيها جهاز رسم قلب، حتى لو جهاز صغير بس هيأدي الغرض. لو دخل عليا مريض بيشتكي من الام في فم المعده، من وجع في المعده هنا، والمريض ده عنده ريسك فاكتورز، المريض ده ما ينفعش يخرج من الطوارئ. من الخطأ بمكان ان اروح المريض ده البيت من غير ما اعمل له رسم قلب. رسم قلب في دقيقتين بالظبط هيفرق جدا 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 في التشخيص هنا وفي العلاج. بالنسبه بقى للناس او المريض العادي، منطقي ان اي مريض بيشتكي من الم في فم المعده او قرحه اثنى عشر بيبقى عارف الالم اللي بيجي له ومتعود عليه، وعاده بنسبه 99% لما بيجي له ما بينزلش يروح مستشفى. اقصى حاجه تحصل انه يكلم الصيدليه يطلب منها حاجه، يعني هو بيبقى عارف الالم اللي بيجي له وعارفه ومتعود عليه، ولما بيتعب بياخد اي حاجه في البيت. طالما المريض، طالما انت اضطرك الالم او تعبت لدرجه ان انت اضطريت، يعني الالم كان شديد والألم محترم ومش قادر تستحمله، فاضطريت تقوم تلبس وتنزل وتروح لأقرب مستشفى، والمستشفى دي ممكن تكون بعيدة عليك، سواء رحت ماشي أو ركبت عربية أو خدت مواصلة. طالما أنت الألم كان شديد للدرجة دي يبقى لا، دي مش غالبا مش قرحة معدة، دي مش قرحة 12، ده مش التهابات في المعدة عادية. فكر إن دي احتمال تكون جلطة في الشريان التاجي، فهتروح ساعتها انت برضو تبقى عارف المعلومه دي، ان انت هتروح هتطلب رسم قلب وتوريه لاي حد موجود يكون بيفهم او يكون متخصص بيعرف يقرا رسم القلب. لان انت لو فعلا كنت ساعتها عندك جلطه في الشريان التاجي، انت كده يعني انقذت نفسك، انقذت نفسك فعلا من جلطه في الشريان التاجي هتكون قاتله، او على اقل الاحوال هتسبب اعراض خطيره جدا بعد كده وهتسبب مضاعفات خطيره. فاذا كان الموضوع بيتكرر، فاحنا
احنا عايزين بعد كده كلنا نبقى عارفين القصة دي، بحيث القصة دي ما تتكررش تاني، عشان ما نفقدش أرواح تاني بسبب اختلاط أعراض جلطة القلب في الجدار السفلي بآلام المعدة، اللي هم بيبقوا شبيهين جدا من بعض. واللي هيفرقهم عن بعض هنا رسم القلب قبل التحاليل. التحاليل هتاخد وقت لحد ما تظهر، لكن رسم القلب في ساعتها، في دقيقتين في ساعتها بيظهر وبيوضح بصورة واضحة جدا ان دي جلطة شريان تاجي. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.